اللي يعرفوا لها على بالهم باللي رمضان في الجزائر ريحته وحدها، فيه اللمة والمعاونة حاضرة، وفيه البنة مع تشيزي دايمة. رمضان مع تشيزي تعرفوا لها. حقا اليوم دالتك نتاع الماعن. كيفاش؟ ندير كامل هاد الماعن؟ ما كنتش ظانه للدنيا بهاد القساوه. سمحي لي يما، قلبي ما يحملش. ويدي مساكن واش ذنبهم يروحوا ضحية في الحكام. بنتي بكينا من المسلسل ديالك مع اجل بالغوات فريها. سائل الأواني آجل بالقوة الفعالة يزيل الدهون بسهولة. آجل سهلة ما تصعبهاش. استفيدوا من العرض الخاص لشهر رمضان الكريم. ياسين وش بيك؟ راك تبان مقلق هاد الايامات. Bien sûr مقلق، كنا في دار يما لاباس علينا، فريجيدار كاين، cuisinière كاين، كلش كاين. دوكا بحكاية الكرا تاعك هادي ما كان والو. دوك نقول لك، الصباح جابوا لنا في الخدمة Palais du بحار. شنو هذا Palais du بحار؟ يديروا la vente par facilité. تاع les cuisinières وكلش. Oui. مليحة هادي. معليش cuisinière والعفايس هادو تاع l'électroménager فريناها، و les meubles منين راح نجيبوهم؟ كيف كيف par facilité. ثاني خلاص مالا روحي ديريها انتيا puisque جاو عندكم، انا تاع الفايس تاع البنكه ولا ما نروح لهمش، خاطيني. Justement يديروا même les particuliers، ça veut dire حكاية la banque والكوارد هادي ما كاش. هادي مليحة. وقتاش نروحوا؟ دوك هيا. في قصر البحار خير واختار وعمر الدار. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية تشيزي. رمضان مع تشيزي تعرفوا لها. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية آجل. آجل اللي يهمنا هو انتوما. في قصر البحار خير واختار وعمر الدار. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية Palais du بحار. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في كوزينة 2.0. كما عودناكم دائما نجيو نجيبوا معنا اطباق ومعنا تانيت الضياف نهاد. معنا اليوم نهاد عبد العزيز. راني فرحانة بزاف كي راكي معنا اليوم. وانا راني فرحانة كي عرضتيني. يعيش ربي يحفظك. Alors تفضلي قولي. Alors bon انا معرفوها plus في les réseaux en tant que univers de Nihad et c'est la première fois اللي je joue dans un sitcom. نهاد من les influenceuses اللي انا نحبهم بزاف. صح. انا راني نعرض غير اللي نحبهم بزاف. Ça fait plaisir. Voilà donc من les influenceuses اللي نحبهم بزاف اللي عندهم محتوى نقي راقي، كي تدخلي عندها ما تحبيش تخرجي vraiment من ال compte تاعها. C'est gentil, merci beaucoup. يعطيك الصحة على ال contenu اللي راكي تقدمي. Merci, c'est gentil. يعيشك ربي يخليك. واش راح طيبي لنا اليوم؟ Donc اليوم واش راح نديرو؟ ما على باليش لا تعرفي ال concept تاع كوزينتنا ولا لا. نعاود نذكر به المشاهدين تاعنا انه ال concept تاع كوزينه 2.0 هو concept نحوسو par exemple نجيبو des recettes خفاف نديروهم اللي كي تدخلي العشية للدار تقدري ديريها facilement قبل ما يأذن المغرب، لانه في رمضان مربوطين بالمغرب، ماشي كيما نكونوا ماشي كيما كل يوم. Voilà ماشي كيما كل يوم اللي نقدروا نتعشاو n'importe quel moment ولا نفطروا ولا voilà. Donc اليوم جبنا les croquettes de pommes de terre اللي راهم دايرين حاله في les réseaux sociaux. يجوا farcies بال fromage لداخل، toujours مع fromage تشيزي. C'est le meilleur. Voilà بزاف بزاف بنين. Donc نبداو في التحضيرات و même temps تحكي لي، قالوا لي بلي نهاد خاطيها طياب ما تعرفش. Non هذيك ياسمين. نهاد طيب وتموت على الطياب. واش راكي حابة تكوني ياسمين ولا نهاد اليوم؟ اليوم راني حابة نكون نهاد. ياسمين كاع الناس كاع ما يحبونيش، مكسرة اليدين كما تقول خالتي سكينة. علاش ما جبتيناش وليدك معاك اليوم؟ J'aurais voulu بصح يقرا. شفتي ربي يقدرك ان شاء الله. Merci, c'est gentil. Alors نهاد ماشي مزوجه، ياسمين اللي مزوجه وعندها Voilà au cas où. Voilà donc نذكروا برك المشاهدين بالمقادير تاعنا واش نسحقوا. نسحقوا هنا عندي بطاطا كنت فورتها. البطاطا ننصحكم ما تغلوهاش لانه راح نقليوها في الزيت، donc automatiquement الزيت والماء ماهمش حيتلاقاو وتتفتح لكم كامل. De préférence تفوروها، ما تزيدوا لها والو، même الملح وما نزيدوش، لانه كي نزيدوا الملح راح تطلق الماء تاعها. Eh ben ça je savais pas. Voilà donc تطلق الماء تاعها. وكي ديري les croquettes par exemple ديروهم مدورين. Automatiquement في المقله تبدل la forme تاعهم، Bien sûr. يولوا يا carré يا، mais كي ما نديروش الملح نديروه دوكا كي نعبزوها مليح كيما راكي تشوفي، دوكا ندير الملح. من قبل ما نديروش لانه تطلق الماء بزاف. Voilà، donc واش عندنا؟ قلنا عندنا بطاطا مفوره، bien sûr على حساب عدد افراد العائله، واش يكون عندك في الدار. نسحقوا تاني البيض، عندي هنا شوية تاع العكري، شوية تاع فلفل الكحل، الملح دوك نملحها، عندي les herbes de Provence وعندي تاني chapelure. La chapelure مشاهدينا راح نعطيكم astuce بزاف بزاف هايله. حنا généralement نروحو نشرو la chapelure ولا نخدموها في الدار، نحمصوا الخبز في ال four في سنيوه ومن بعد نرحيوه. Eh ben non، نروحو نشرو pain de mie اللي يكون pain de mie بيض، ماشي biscotte، ما لازمش يكون grillé ولا، لانه déjà راح نقليوهم donc automatiquement يزيدوا ياخذوا la couleur، ولو كان نديرو grillé راهو رايح يجينا بزاف ما تجيش la couleur تاعو شابه. Mais باش تخرج لكم la couleur كيما les croquettes اللي راهم في les réseaux sociaux، واش ديروا؟ ديروا pain de mie ورحيوه، لازم يكون بيض. Une fois نحطوه في الزيت تاعنا لازم تكون سخونه، الزيت سخونة على نار قليله، ماشي سخونه، ما نديروش نار قويه، راح ياخذوا ديك la couleur dorée الشابة اللي تشهينا. Voilà. شتوني نتعلم finalement، قيلات صح مكسرة. انا شوفي، انا على حسب واش قصرت معاها في الكواليس، طباخه ماهره الله يبارك. يقولوا. Voilà، donc هنا البطاطا تاعي نعبزها وهي سخونه. انا كنت اللي ضيق الوقت bien sûr كنت فورتها وجدتها. دوك واش نروح نزيد عليها؟ نزيد لها الملح avant ما نبدا. انا شوفي نطيب غير ب les gants، ندير les gants تاعي. Voilà، en même temps تحكي لي انتيا، قولي لي برك، حبيت نعرف حاجه. كانت جاست معنا خالتي سكينه، قالت لنا بلي هذيك مكسرت اليدين. انا حبيت نفهم، حبيت نعرف est-ce que صح مكسرت اليدين؟ En fait d'après واش قصرت معاك، واش تعرفي كامل les plats، الله يبارك، طيبي في رمضان، donc En fait خالتي سكينة تهضر على ياسمين ماشي عليا انا. نهاد نطيب ونحب شغل ونحب، mais ياسمين في عائلة 2.0 مكسرة اليدين. شوفي. شو ما تعرف دير والو. وراجلها تحملوا ولا ما تحملوش؟ ما تحملوش، ما تحملوش. شوفوا كلش كلش وراجلها. شفتي. Mais وليدها تموت عليه، عندها وليدها ما شاء الله. خالتي سكينة تانيك ما تحبهاش. خالتي سكينه، واش انت ما تحبيش خالتي سكينة ولا؟ ماشي ما نحبهاش، هي ما تحبنيش، parce que هي تحب لي طيب واللي تنقي ودايا، وانايا ياسمين ما دير والو. Parce que كي درت، شوفي، قتلتني بالضحك كي جات عندي قالت لي، كي بدينا نديرو كامل، قالت لي: شتي كون هادوك مكسرات اللي يدي ليها عندي، هادوك كانوا يطيبوهم. شوفي، صح ملي تنوض الصباح ويا عقابي. شفتي. يا المكسرة يدين، يا اللي هبطتي راس راجلك، قالتهم كاع، ما خلات فيا والو. صافيك على بها des fois تنسى بلي انا نهاد ماشي ياسمين. ماشي ياسمين. ونهاد واش دير في حياتها؟ اللي حابة نقرا عجلنا كلش اليوم. شوفي، انا déjà je suis influenceuse في les réseaux وعندي mon institut de beauté. الله يبارك، ما شاء الله. اللي tout ça fait un peu plus d'une année. الله يبارك، و ça va؟ Ça va الحمد لله، je ندير واش نحب، donc ça peut que bien aller. الحمد لله. كاش نهار نجي ليك، شوفي كي يكون حيخلص رمضان نجي لعندك، رجعيني عروسه. هاي خلاص، انت توكليني اليوم وانا نتابعك قبل العيد. يعيشك حبيبتي، شكرا. ان شاء الله، ان شاء الله. Donc هنا واش راح نديرو؟ شوفي، درت فيها شوية تاع العكري، شوية les herbes de Provence وشوية فلفل الكحل والملح bien sûr. واش راح نزيد لها باش تزيد تجيني طرية اكثر؟ راح نزيد لها شوية تاع fromage تشيزي goût ادام toujours. Voilà، هاوليك راح نستعمل هذا. Voilà، هاوليك قدامي وانا ما شفتوش هكذا. بصح واش راح ندير؟ راح نستعمل برك une part وحده لداخل في la farce والباقي راني حنستعملو لداخل، تما نفارسيها لداخل. كي ندير حبيبات، كي نكورهم هكاك باش كي تاكلي تصيبي هذاك الفرماج لداخل، surtout كي يكون سخون وتقليها تجي بزاف بزاف بنينه. Voilà، donc انا نحب هاد le genre de petites recettes. En fait شوفي، انا في الاول كنت نحب les plats traditionnels ونطيب في رمضان وكامل. Après مع بناتي وكامل ولاو يحبوا ياكلوا هاد العفايس، شي دراري صغار ما عندهم حاجة في le traditionnel، surtout كي ندخلوا، ما ندخلوش بكري للدار، ندخلوا retard، نحصلوا في ال circulation، même هذيك اللي تكون عيانه ولا des fois كي تعرفي المراه الجزائرية ما تريحش كامل مسكينه، اللي تنوض الصباح وهي يا شغل يا توجد الدراري. صح. يا الخدمه. ربي يقدرها ان شاء الله. على كل حال الله يقدرنا كامل. Donc هنا نعاود نعبز غير شوية هكا باش تخلي هذاك الفرماج لداخل. Déjà هكا ça donne envie. شفتي. Voilà، نعبزها très très bien. الزيت تاعي و même temps راهي تسخن. قلت لكم الزيت toujours نقصوا للنار. تقلوا مقروط، les croquettes، واش تجيو تقليو، حاجة اللي تجيو تقليوها سخنوا الزيت تاعكم مليح mais على نار قليله. علاش؟ كي تسخن لو كان زعما par exemple نسخنوها على نار قوية، الزيت تاعنا تسخن، mais بصح كي ندخلوا فيها par exemple مقروط ولا هذوما les croquettes ولا ياخذوا لنا هذاك الاحمرار اللي ماشي شباب. يجي شغل، يجيك شغل رايح لل noir، رايح محروق، هو ماشي محروق وانت تعبتي ودرتي هذيك الوصفة وكامل. سخني الزيت تاعك بالعقل، طيب لك doré وتجي هايلة. فكرتيني la première fois اللي درت المقروط تاع العيد وخرج لي كاع كحل. ديري les gâteaux. دوكا عرفتو علاش. Oui. Très bien. انا اللي كيما العام اللي فات غير انا اللي درت. Ah bon؟ الله يبارك، ما شاء الله. ها ياسمين كسرت لي. ياسمين كسرت لي اليدين. Finalement. الله يبارك، راني غير نزيد نكتشف المواهب. Donc حنا نوجدوا الفرينة تاعنا، la chapelure، نجيب برك تبيسي صغيور باش ندير فيه البيض. حلي لي برك نتيا ال fromage. Voilà، donc نبدا بحبه تاع البيض ومن بعد ندير الباقي ونشوف وين راني راح نلحق. هكذا حبه تاع البيض، تقدروا ما تزيدوا لها والو، تزيدوا لها غير شوية تاع فلفل الكحل، هذا ما كان. نديروش فيها الملح parce que درنا. Non، ما نديروش الملح، déjà عندي الفرomاج الداخل. Aussi, oui. Voilà، وزدت درت في البطاطا تاعي الملح، donc automatiquement وكنديرها حتجيني بزاف مالحه. Très bien. Voilà، نوجدو برك les fourchettes تاعنا هكذا باش نكونوا bien organisés. يعني نشوف déjà كلشي محطوط بالطبع، انا كي نطيب c'est pas la même chose. تعيشي. Voilà، شوية تاع فلفل الكحل. دوكا نبداو في les croquettes تاعنا هادو، ما c'est bon، ما نسحقوهمش. نحكم البطاطا، de préférence تكونوا دايرين des gants تاني ما تلصق لكمش البطاطا في يدكم. D'accord. Parce que هي les professionnels في les restaurants كامل واش يديروا؟ يشمخوا يدهم بالماء. بالماء. حنا automatiquement في الدار تخافي الزيت والماء وكامل، donc هما كلش بالماء. هي c'est plus pratique les gants، même كيما انا اللي عندهم les ongles. Voilà، شوفي كيفاش درت، شوفوا مشاهدينا كيفاش حليت البطاطا، درت فيها شوية تاع فروماج لداخل ومن بعد نغلق هكذا. Voilà، ونسيي ندورها. Après تحبوها كبيرة صغيرة كيما تحبوا. Voilà. تقدروا même ديروهم avec une petite sauce blanche كيما الكباب. Bien sûr، كيما الكباب، c'est oui، c'est vrai، هكا تعطيني idée تاع العشاء تاع اليوم. Voilà، donc نديروها في البيض هكذا. هاد العملية يقولوا لها la panure، بيض، فرينه و chapelure. من بعد ندوها للفرينه هكذا، من بعد نعاودو نرجعوها في البيض. باش تجيكم la couche هذيك. باش تجينا la couche هذيك croustillante. Voilà، نسيي كي ندير البيض نسيي نحي هذاك الزايد، من بعد نديرها في la chapelure و même يجي، شوفي كيفاش يجي مفتت، ما يجيش كيما اللي نشريوها من برا par exemple. شوفي l'effet تاعو هذا كيفاش راهو داير. C'est vrai. شفتي؟ ماشي كيف كيف. صح. Donc كي نديرو pain de mie c'est pas la même résultat كيما تاع انا مولفه نشريه donc. Donc هنا نبداو نقليو فيها. الزيت تاعي راهي سخونه، نقص لها شويه. Voilà، هكذا جيب برك مغرف ونبدا ندور فيها. شتي la couleur كيفاش تبدا؟ En plus c'est rapide. اه، شفتي؟ C'est rapide، تمتم. تمتم. Voilà، donc حنا نكملوا نطيبوا les croquettes تاعنا ونتلاقاو ان شاء الله بعد الفاصل. عاودنا ولينا لكم مشاهدينا الكرام بالطبق تاعنا و bien sûr بالجميله تاعنا اليوم نهاد اللي كانت عندنا. انا حبيت نهاد خير من ياسمين. اه. Oui، نهاد عاونتني اليوم. على بالي بلي ياسمين كاع حين يكروها. Non، لا لا، au contraire، هذاك كون حنزيدو نحبوك لانك اتقنتي وابدعتي في الدور تاعك، الله يبارك. ولا صح كرهوك، عارفي بلي vraiment نجحتي. لانه هذاك هو le but. ايمان، ماذا بكم تكرهوني. هذاك هو le but، انك تلحقتي المعلومة bien comme il faut، ما مثلتي مليح ولحقنا هذاك. ان شاء الله. الاحساس. نشكرك بزاف انك كنتي معايا اليوم، ان شاء الله يكونوا عجبوك les croquettes اللي درناهم. Oui. J'ai appris une nouvelle recette ou une nouvelle technique. الحمد لله، ان شاء الله تعاودي ما تولي معنا ونشوفوك معنا. يعيشك، ربي يحفظك. Donc مشاهدينا، كما شفتوا درنا les croquettes تاع البطاطا farcies داخل بالفروماج، كنت درت لهم fromage تشيزي goût ايدام. ان شاء الله يكونوا عجبوكم وتعاودوهم في الدار، ونتلاقاو ان شاء الله في عدد اخر في كوزينه 2.0. وما تنساوش تشوفوا l'épisode تاع اليوم على قناة البلاد. Exactement. شارك واربح معنا في كوزينة 2.0 كل مساء هدايا متنوعة مهداة من قصر البحار، وهذا بالإجابة على السؤال بعد نهاية الحصة في صفحة انستغرام البرنامج كوزينة 2.0. شروط المسابقة: عليكم أخذ صورة أثناء مرور البرنامج ومشاركتها ب story مع صفحة البرنامج كوزينة 2.0، وإضافة طلب صداقة في الصفحات التالية: بايدو بحار ومريم العمود وكوزينة 2.0، والإجابة عن طريق رسالة في صفحة البرنامج. السؤال يقول: حظ سعيد للجميع. قدم لكم هذا البرنامج برعاية تشيزي. رمضان مع تشيزي تعرفوا لها. قدم لكم هذا البرنامج برعاية آجل. آجل، اللي يهمنا هو انتوما. قدم لكم هذا البرنامج برعاية بالجو بحار. اللي يعرفوا لها على بالهم باللي رمضان في الجزائر ريحته وحدها، فيه اللمة والمعاونة حاضرة، وفيه البنة مع تشيزي دايما. رمضان مع تشيزي تعرفوا لها. حقا اليوم دالتك انت على الماعن. كيفاش ندير كامل هاد المال؟ ما كنتش ضامنه بلي الدنيا بهاد القساوه. سمحي لي يما، قلبي ما يحملش. ويدي مساكن واش ذنبهم يروحوا ضحية في الحكام؟ بنتي بكينا من المسلسل ديالك مع اجل بالغوات فريها. سائل الاواني اجل بالقوة الفعالة يزيل الدهون بسهولة. آجل سهلة ما تصعبهاش. استفيدوا من العرض الخاص لشهر رمضان الكريم. ياسين وش بيك؟ راك تبان مقلق هاد الايامات. Bien sûr مقلق، كنا في دار يما لاباس علينا، فريجيدار كاين، cuisinière كاين، كلش كاين. دوكا بحكاية الكرا تاعك هادي ما كان والو. دوك نقول لك، الصباح جابوا لنا في الخدمة Palais du بحار. شنو هذا Palais du بحار؟ يديروا la vente par facilité. تاع les cuisinières وكلش. Oui. مليحة هادي. معليش cuisinière والعفايس هادو تاع l'électroménager فريناها، و les meubles منين راح نجيبوهم؟ كيف كيف par facilité. ثاني خلاص مالا روحي ديريها انتيا puisque جاو عندكم، انا تاع الفايس تاع البنكه ولا ما نروح لهمش، خاطيني. Justement يديروا même les particuliers، ça veut dire حكاية la banque والكوارد هادي ما كاش. هادي مليحة. وقتاش نروحوا؟ دوك هيا. في قصر البحار خير واختار وعمر الدار.